عليكم يا جماعة. في الفيديو اللي تعدى حكينا على البوتنسيال لوكال والبوتنسيال داكسيون وفسرناهم مليح وحكينا على البريود ريفراكتير، واليوم باش نحكيو على النيسانس دو ميساج نيرفو والبوتنسيال داكسيون. به naissance du message nerveux au niveau des récepteurs sensoriels. به خلينا نعطيكم دي نوسيون باش تشدوهم معايا في الاكسبيريونس هذاي، باش تشدوهم ضربة واحدة معناها. باهي عندنا الار ان هذاي اشني هذيك يتسمى سيت ترانسدكتور، يعني اللي باش يحول ستيمولاسيون البوتنسيال ريسبتور والا لوكال، يعني الميساج الكتريك. احنا البوتنسيال داكسيون والبوتنسيال لوكال هذوكم كلهم سو دي بوتنسيال الكتريك. به وعندنا الار 1 والار 3 هما لي نو دو رانفيي، هذه بروميير نو وهذه دوزيام نو دو رانفيي. تبعوني تو تفهموا كل شيء وحيد وحيد. لهنا اول ستيمولاسيون كي باش نعملو باش تجينا لهنا هذا بوتنسيال لوكال والا بوتنسيال ريسبتور كيما تحبوا كيف كيف. دونك كابتينيه لهنا في البريمير نو دو رانفيي ما فماش وفي التروا ما فماش، نطلعو في ستيمولاسيون ونعاودو ننزل. لامبليتود كبرت في النو بريمير نو دو رانفيي موجود البوتنسيال لوكال مي ما فماش ان بوتنسيال داكسيون. باهي نزيدو نطلعو في الواه اوب لهناش الخين. لهنا وقت البوتنسيال لوكال وصل لنا للبريمير نو دو رانفيي وهو في السوي موان 50 ملي فولت، صار لنا ان بوتنسيال داكسيون وبقى موجود في الدوزيام نو دو رانفيي. لهنا كل ما نزيدو باش نطلعو في ستيمولاسيون ونعملو لهنا شي نلقاو في البريمير نو دو رانفيي فما برشا دي بوتنسيال داكسيون اللي هما يتسماو التران دو بوتنسيال داكسيون، ونفسهم هما هاكا أربعة لنا موجودين أربعة زيادة في النو دو رانفيي الثانية، و il se propage للي يوصل لنا للموالي بينيير باش يترجحوا لنا ان ميساج نيرفو موتور. به لهنا نتصور مفهومة، خلي نزيد نوضح شوية اخر. به le système nerveux central est sans cesse maintenu informé de toutes les changements du milieu extérieur et du milieu intérieur grâce à des récepteurs appropriés اللي هما لي ريسبتور سنسوريال اللي هما لي فيسو نورومسكولير. ذوكم تصوروا سايي توا حفظتوها الحكايه هذه. بي لي ريسبتور سون دونك لو سياج دون ترانسدكسيون. اش معناها ترانسدكسيون؟ هي ترانسفورماسيون دي كاليتي فيزيك اي شيمي دو ستيمولوس ان ان ميساج نيرفو، اللي باش يحاول لنا احنا كو سوسوا ضربه والا كو سوسوا مناش عارف واحد تحرق ولا حاجه، كيفاش باش توصل للموالي بينيير لازم تحول سو ان ميساج نيرفو. الميساج نيرفو هذاك هو سي ان ميساج الكتريك. به سي ترانسدكتور هو اللي باش يحول لنا الكاليتي هذيك والستيمولاسيون فيزيك والا شيميك الميساج نيرفو. به لهنا ايش باش نفسروا؟ باش نفسروا كومون ناس لي ميساج نيرفو au niveau des récepteurs ou comment l'information concernant l'intensité du stimulus est-elle codée par les messages nerveux. باهي وخذينا ليكزامبل نتاع لو كوربسكول دو باسيني واللي هي اللي موجوده في البوم تاعنا، يعني في الجلده نتاعنا اللي باش تخلينا نحسوا كو سوا ضربه ولا حريق ولا حاجه. باهي دونك c'est un récepteur tactile de la peau qui nous renseigne sur les variations de la pression mécanique. Il est formé d'une extrémité de fibres nerveuses sensitives entourées d'une capsule conjective sensible à la pression mécanique. B. Naissance du message nerveux au niveau du récepteur. Qui fait la pression appliquée au niveau de corpuscule de Passinet engendre à son niveau la naissance d'une dépolarisation locale appelée potentiel de récepteur. البوتنسيال دو ريبو شنيا هو وقت يكون ما فما شيء، عندنا لا ديفيرونس دو بوتنسيال تكون موان 70 ملي فولت. كيفاش باش نعرفوه اللي احنا ولا عندنا ان بوتنسيال ريسبتور ولا ان بوتنسيال لوكال؟ وقت لسنا ديبولاريزاسيون معناها تقرب للزيرو، ملي كانت موان 70 تولي موان 50 والا موان 40 والا موان 60 ملي فولت. باهي ainsi il y a eu transformation ou encore conversion des qualités physiques de l'excitant en un phénomène électrique اللي قلنا هو باش يحول لنا الستيمولاسيون الميساج الكتريك. باهي هذه سي لا ترانسدكسيون اللي هي التحويل هذاك
وين تصير في لو سيت ترانسدكتور اللي قلنا احنا الار 1 في الاكسبيريونس اللي وريتها لكم في الار 1. هذاك يتسمى ان سيت ترانسدكتور. باهي les enregistrements obtenus par électrode في ال R1 montrent que l'amplitude de potentiel récepteur augmente avec l'intensité du stimulus. احنا مش كي عملنا الاكسبيريونس عملنا في الانتنسيتي الاولى لقيناه شويه كي قوينا في الانتنسيتي طلع النيفو نتاع بوتنسيال ريسبتور. معناها لو بوتنسيال ريسبتور est codé en modulation d'amplitude. المودولاسيون d'amplitude معناها كل ما نعمل ستيمولاسيون اقوى كل ما تطلع l'amplitude نتاع البوتنسيال دو ريسبتور وكل ما يقرب اكثر للزيرو. B. En comparant les enregistrements de R1 et ceux de R2, on remarque que l'amplitude du potentiel de récepteur diminue en s'éloignant de son lieu de naissance. وهذا اللي حكيته في الفيديو اللي تعدى على potentiel local وقلنا اللي هو graduable و non propageable. معناها كل ما يبعد ما عادش باش نلقاوه، كل ما يبعد مع السيت ترانسدكتور نتاعو ما عادش باش نلقاوه والامبليتود نتاعو باش تطيح. ب. La propagation du potentiel récepteur se fait avec amortissement d'amplitude. تصور واضح amortissement d'amplitude معناها تمشي تنقص. باهي برشا. Le potentiel récepteur provoque à partir d'une valeur seuil une dépolarisation au niveau du premier nœud de Ranvier déclenchant le potentiel d'action propageable. باهي شقلنا احنا مش قلنا السوي وقت اللي توصل للبريمير نو دو رانفيي il va déclencher un potentiel d'action. ما وصلتش في البريمير نو ما نجموش نحكيو على potentiel d'action. هذا هو البريمير نو دو رانفيي هو السيت جينيراتور. معناها qu'il va faire la jeunesse نتاع un potentiel d'action. تصور مفهومة هذه حتى لهنا امور واضحة. نتعدى لو كوداج d'information. Les enregistrements obtenus في ال R2 وفي ال R3 le premier nœud de Ranvier ou le deuxième nœud de Ranvier montrent à partir du seuil, le message nerveux transmet le long de la fibre est un train de potentiel d'action, toutes de même amplitude, mais dont la fréquence augmente avec l'intensité du stimulus. احنا شنو يعمل؟ احنا خذينا المرة الأولى وقت ديكلونشي لنا ان بوتنسيال داكسيون في البريمير نو، بعد ستيمولاسيون هذيك زاد قوينا شوية في ستيمولاسيون الخيناه اللي هو زاد اللي قلت لكم وقتها تران دو بوتنسيال داكسيون. وقتها زاد النمبر نتاع لي بوتنسيال داكسيون وكل ما نزيدو نقويو كل ما يزيد يكثر النمبر نتاع البوتنسيال داكسيون. لهنا لو ميساج نيرفو اي كودي اون مودولاسيون دو فريكونس. كل ما تكون لانتنسيتي اقوى كل ما النمبر نتاع البوتنسيال داكسيون يكون اكثر. كيفاش باش تفرق المويل لي بينير ما بين دو ستيمولاسيون اللي يعملون ان بوتنسيال داكسيون؟ بالمودولاسيون باش تعرف القوة متاع كل ستيمولاسيون بالمودولاسيون خدش جاها من بوتنسيال داكسيون. هذا غروسو مودو اللي نحبكم تعرفوه. به لهنا رومارك صغيرة باش نرجع لتالي شوية على البروباغاسيون دو بوتنسيال داكسيون سو في افيك امورتيسمون دامبليتود. لهنا حكيتها في الفيديو اللي قبل وباش نعاود نحكيها توا. ردوا بالكم تغلطوا حتى ولو بوتنسيال ريسبتور ولا اللي قلت لكم زاد نسميه لوكال كي يوصل للسوي موان 50 ملي فولت في السيت ترانسدكتور معناها في الار 1 راهو يمشي وينقص حتى في السيت ترانسدكتور وصل لموان 50 ملي فولت ما عندناش ان ديكلونشمون دو بوتنسيال داكسيون الا في البريمير نو دو رانفيي. وقتها باش نجمو نحكيو على ديكلونشمون نتاع بوتنسيال داكسيون. كما قلنا البوتنسيال دو ريسبتور سو في افيك امورتيسمون دامبليتود. كل ما يبعد على السيت ترانسدكتور كل ما تنقص لامبليتود نتاعو. دونك هذه ردوا بالكم منها راهي تجي في الباك وتجي بياج. به نتعدى لهنا باش نعطيكم دي انفورماسيون لازمك تعرفهم. لا فيتيس دو لا بروباغاسيون نيرفو. باهي اول حاجه عندنا لو بوتنسيال داكسيون سو بروباج le long de la fibre nerveuse avec une vitesse qui varie de 30 mètres par seconde jusqu'à 100 mètres par seconde chez les mammifères. هذوما احفظوهم خاطر تجيكم ساعات كسفية. B. La vitesse de propagation augmente avec le diamètre de la fibre. هذه الأولى. Avec la température où elle varie selon l'espèce. زد هذوما أحفظوهم. تجي راه. B. شو معناه؟ augmente avec le diamètre. معناه كل ما يكون الديامتر أكبر متاع الفيبر كل ما يكون الفيتيس دو بروباغاسيون أسرع. كل ما تكون التمبيراتور أكثر كل ما يكون الفيتيس أسرع. Et elle varie selon l'espèce. شو معناها؟ مش كيما عند العباد كيما عند مانيش عارف أن الحيوانات. دونك هذوما حاجات احفظوهم. B. La vitesse dans la fibre myélinisée est plus grande que dans la fibre amyélinisée. باهي هاد خنفسرها لكم هذا.
معناها لا ميكانيزم بروباغاسيون دو بوتنسيال داكسيون. به لهنا شنو عندنا دو فيبر هذوما، واحد اميالينيزي وهذايا ميالينيزي، هو هذا هو سي دو ميالين. باهي افهموني حاجة برك. باهي دون لو كا هذايا، دون لو كا دون فيبر اميالينيزي لا بروباغاسيون سو في دو بروش ان بروش كيما غادي تشوفوا. إلي كونتينيو، متفاهمين ولا؟ اللي هو كونتينيو في الفيبر اميالينيزي معناها البروباغاسيون دو بروش ان بروش، وكونتينيو علاش؟ خاطر لي كانو فولتاج ديبوندون ريبارتي سور توت لا ممبران. باهي وتوا بالنسبه للكا نتاع الفيبر ميالينيزي، باهي لي كانو فولتاج ديبوندون سون لوكاليزي او نيفو دي نو دو رانفيي، ماهمش موجودين سور توت لا ممبران دو فيبر نيرفوز. شدوها مان. الفرق ما بيناتهم في الفيبر اميالينيزي عندنا لي كانو فولتاج ديبوندون موجودين توت او لون دو لا فيبر نيرفوز، اور كو في الفيبر نيرفوز ميالينيزي عندنا لي كانو فولتاج ديبوندون موجودين كان او نيفو دي نو دو رانفيي. هذاك علاش البروباغاسيون اللي تصير في الفيبر نيرفوز ميالينيزي نسميوها سالتاتوار، خاطرها تصير كان في النو دو رانفيي. فهمتوني؟ معناها هي باش تكون بلو رابيد كيما تشوفوا لهنا ديريكت يتعدى للنو الثانية، دونك على هذاك باش تكون البروباغاسيون بلو رابيد كو البروباغاسيون كونتينيو اللي عند لي فيبر اميالينيزي. باهي متفاهمين نورمالمون هذوما؟ فهمتوا الفرق علاش اسرع في هذا وفي هذا؟ خاطر في الاميالينيزي تصير على الممبران نتاع الفيبر نيرفوز الكل، وفي الميالينيزي تصير كان في لي نو دو رانفيي، دونك البارتي الميالينيزي تصفها وتتعدى اللي من بعدها. باهي نتصور لهنا مفهومه. باهي لا بروباغاسيون دو بوتنسيال داكسيون اي اوني ديريكسيونيل. ايش معناها؟ من الدوندريت تتعدى للكور سيلولير، تتعدى للاكسون، تتعدى للبوتون سينابتيك. باهي هات نفسرها لكم كيفاش تصير. باهي هذه البروباغاسيون دو بوتنسيال داكسيون باش نشوفوها كيفاش تصير لهنا. باهي لهنا كيما شفتوا هذوما لي دندريت، لخاطر لهنا مازلت ما حكيت. نورمالمون انتم تعرفوهم لي دندريت هذوما، هذه الكور سيلولير. عندنا هذا الاكسون اللي هو هذا طول، وعندنا هذه البوتون تيرمينال اللي باش يكون كونكتي مع نورون اخر. باهي هذه مفهومه. اجا خلي نشوفوا بروباغاسيون كيفاش تصير. باهي كيما قلت لكم البوتنسيال داكسيون يوني ديريكسيونيل، من الدندريت يتعدى للكور سيلولير، ومن الكور سيلولير باش يتعدى ديريكت للاكسون وين موجودين لي كانو فولتاج ديبوندون نتاع لانا بلس ونتاع الكا بلس. يتعدى الميساج نيرفو، يتعدى البوتنسيال داكسيون، وبعد يتعدى للبوتون سينابتيك ويكمل هكاك كالعادة دندريت كور سيلولير اكسون ويكمل على روح. هذه واضحة. دونك لهنا الفيديو هذايا وفي، نشوفكم في الفيديو الجاي.